هذه اللي كتشوفوا فيها هي تسلا Model S، وماشي اي تسلا، هذا التسلا بالضبط spécial ديال بصح، واستطاع مولاها واللي هو هانز يورغ يضرب بها 2 المليون الكيلومتر. اي يا سيادنا، 2 المليون الكيلومتر، وهذا الرقم كيتعتبر الان هو ال record mondial في les voitures électriques، وهو record مزيانيه. ولكن بلاتي تشوفوا ال backstory وال hidden side ديال هذا ال iceberg اللي كيبين حاجة وحده، واللي هي ان هذا التسلا ما بينها وبين ال fiabilité غير الخير والاحسان. اما علينا، هذا الالماني وعلى ما كيبان ليا يا اما كينتمي لدوك المنظمات ديال البكا والشكا بحال الجرين بيس، ولا جاتو ازمة منتصف العمر وما لقى ما يدير بوقته، والبعد ديال اهداف حياته حدهم جبهته، ولا بالعربية التعرابت اخونا كيقلب على ال buzz وال validation لا غير. الحاصل ما فيه، هاد الوليد الغير الشرعي ديال هتلر اللي ما بغاش يعترف به اشرى هاد المولينكس في 2014 وهي ضاربه علين 30,000 كيلومتر، وفي الغالب بشي 30 مليون. ايوا يا سيادنا، من 2014 وخونا حاط المؤخرة ديالو في الكرسي ديال هاد مولينكس، وما خلى حتى شي بلاد في اوروبا ما زارها، و même مشى بها حتى الشينوا، واللي بطبيعة الحال صيفطها بوحدها عاد الحق عليها. ايوا يا سيادنا، الناس كيسافروا بشي موتور ولا بشي 4x4 ولا كرافان ولا بشي طوموبيل كلاسيك ولا sportive. And also did a lot of work. وهذا معذب ومسافر بالتسلا، علاش؟ غير باش يسمع الناس يقولوا ليه wow، oh my God، you drove your Tesla 1 million kilometer، you are a hero. اما علينا، في 2019 خونا وقبل ما يوصل ليه ال compteur المليون ابدا كيبوستي في تويتر وكيطاقي في ايلون ماسك وكيطلبوا باش يستقبلوا ولا يحضر معاه اللحظة اللي كان كيتسناها في حياته. اساعه ما سوق ليه حد، ايسحاب ليه ايلون ماسك غيعيط عليه ويستقبلو ويحتفل معاه ويعطيه شي جائزة بحال كيف ما دارت تويوتا. Go yourself. Is that clear? وبالضبط مع واحد ال client ديالها سميتو تشيبارد، واللي شرا تويوتا توندرا الموديل 2007 وضرب بها الى حدود 2016 مليون ديال ال miles، اي 1,600,000 كيلومتر، وبنفس الموتور وبنفس ال boîte à vitesses. وبعكس خونا اللي ما سوقش ليه ايلون ماسك، التويوتا مع ساقط الخبار صيفطات les responsables ديالها حتى البلاصة فين ساكن تشيبارد وداروا ليه حفلة فاعله تاركه. وماشي غير هادشي، بل عطاوه التويوتا توندرا الموديل 2016 وعلى الزيرو، وبقوة ما عجبتهم l'état ديال الطوموبيل والعناية اللي كان كيعتني بها داروا معاه اتفاقية باش غيديوها وغيفرتكوها pièces détachées ويشوفوا l'état د الموتور وال châssis و les composants mécaniques ويديروا عليهم دراسة ويرجعوها ليه من بعد. اما علينا، نرجعوا للروفيكس ديالنا مول المولينكس، وكيف ما قلنا في 2019 واخيرا خونا حقق الحلم ديالو البائس وضرب بهاد التسلا مليون ديال الكيلومتر، ومن تما وهو كيطبل الانجاز ديالو العظيم. اما المضحك في هادشي كامل اخوتي ان ايلون ماسك ما سوق ليه حتى ل 14 اكتوبر 2020 وخسر عليه كلمة وحيده واللي هي congratulations، وراها علامة تعجب ديال يا ودي غاسكت راك فتحتينا وشوهتينا. علاش؟ دابا تعرفوا علاش. اما علينا، خونا حمساتو ديك الكليمه الناشفه البارده والخاليه من الدفا، ومن تما هو حاط مؤخرته في ديك التسلا حتى ل 2024، بحيث وصلها للعلاين 2 المليون الكيلومتر، وتما فين تسلط عليه خونا في الكرونه مول l'homologation اللي فايت دوينا عليه وجبدنا ليه ودنيه، بحيث خونا ركب على الموجه وجابوا للمغرب باش يكمل ديك 2 المليون الكيلومتر اللي كان كيحلم بها. اما علينا، المشكل الكبير هنا يا خوتي ان ال carrosserie هو الوحيد اللي ضرب ديك 2 المليون الكيلومتر. ايه، بحيث في هاد ال10 سنين ابدل فيها ال moteur électrique 14 مرة، ايه 14 مره، ولهلا يوريكم شحال كيسوى هاد الموتور، بحيث في l'occasion يقدر ثمنه يوصل حتى ل 10,000 دولار، اي 10 المليون سنتيم، وفي الجديد حتى ل 15 مليون. ايوا ما عليكم، غضربوا 15 مليون في 14 واللي هي 210 ديال المليون. وإلا جينا نحسبوا، الموتور كيضرب 140 الف كيلومتر وكيودع الحياه. ولكن واللي حسن حظ هاد الاخ ان التسلا كتعطي 8 سنين ديال ال garantie لماطرها وب kilométrage illimité، بحيث من 2014 حتى 2022 التسلا كانت كتكلف ليه بال changement ب 0 درهم. ال plan وما فيه ان خونا بدا رحله المليون الثاني في 2020، ومن ديك الوقيته حتى لدابا غيكون بدل علاين سبعة ديال الماطر وعلى نفقته، وبعلاين 56 مليون الى اعتبرنا انه كيشري غير l'occasion. من غير هاد 14 الموتور اللي بدل، كيقول باللي بدل ال batterie اربعة ديال المرات في هاد ال10 سنين وفي هاد 2 المليون الكيلومتر، بحيث وديما على حسب هضرته ال batterie الاول شونجا من بعد ما ضرب بها 40 الف كيلومتر واللي بدلاتو ليه تسلا وعلى نفقتها، ومن بعد ما ضرب بال batterie الجديد 200 الف كيلومتر كيقول باللي هبطت ليه l'autonomie واضطر انه يبدلو عاوتاني، غير هاد المرة كان داكشي على نفقته وحط فيها خونا مول الاحلام ديال الافلام 30 الف اورو، اي يعني 30 مليون. وبما اننا قلنا بدل اربعة فراه حتى الجوج الاخرين غيكونوا بطبيعة الحال على نفقته. ايوا الحصول ما فيها خوتي، هاد خونا تقامت عليه هاد التسلا في هاد ال10 سنين بعلاين 146 مليون، وهادشي. بلا ما نحسبوا الثمن باش شراها والكلفه باش تصلح مشاكلها الاخرين اللي معروفة بهم، خاصة من ناحية ال suspension وال climatisation و la direction وال système d'infodivertissement وزيد وزيد. اما ال plan اللي خلى هاد الاخ يضرب هاد ال kilométrage كاملو، وكيف ما كيعاود في واحد l'interview دارتها معاه ال Manager Magazine، ان اللي خلاه يضرب هاد ال kilométrage كاملو هو التفوبيره ديال ال charge، بحيث خونا فين ما لقى شي prise كيبرونشي طوموبيلتو تشارجا، يا في les restos يا في les bars. اما كون كان كيخلص ديك ال 200 درهم اللي كتعطيه يضرب 300 كيلومتر، اكولا راه ملبدها.